مساء الخير، مساء الفل، يسعد لي مساكم يا رب. أنا اليوم جايبت لكم حل كتير كتير بسيط للسعال الديكي، للنزلات البرد، للأكزيما، للبثور، للبقع اللي بجسمكم، للولد اللي عم تشيليه على المستشفى عم بكلف كتير. حتدعوا لي على الوصفة هاي. هاتي خل الأعشاب، يعني خل البلح، خل التفاح، هاتي خل التفاح أو خل الأعشاب، خل أبيض، وهاتي معلقتين زيت زيتون، حطيه فوق الخل وغطيه أو حطيه ببخاخة. إيش بساوي؟ بخيه على جسمك، على ظهرك، إذا مالك قدراني، على الأكزيما كله بيروح. ابنك عنده نزلة شعبية، على طول دهنيله صدره من هذا المحلول، زيت الزيتون مع زيت الخل، دهنيله صدره، حطيله جرايد أو